مهيب القروي القبيح هذا اللي تعدى من تلفزه لتلفزه، راديو راديو، هو زورو تاع l'anticorruption. نقولوا نحن قناة نسمه، من اين لك هذا انت؟ منين فلوس؟ منين جبت الفلوس انت؟ ها؟ وانت تقرا عند CIA يا بيوع. عملاء، espions، corrompus، سراقه، يبتزوا، ils veulent détruire le pays، يخدموا عند طحانه، بيوعات. Je défie quiconque à prouver اللي بالحسن طرابلسي صب مليم واحد، سامحني عايش نكمل وبعدين صب مليم واحد باش تمويل مليم واحد ما تصبش. السيد محمد العياشي العجرودي هو رجل صناعة وتطور بالأساس. لنشاهد.